بهذا الكوخ المتواضع لا أثر لحفلة زفاف الآنسة محجوبة ذات 18 ربيعا. إنه عرس بطعم المأثم، ضحية أخرى من ضحايا الجهل وأعراف راسخة خاطئة تربط عفة العروس بدم ليلة الدخلة. قال لي مشي بنت، قلت له مشي أنا وياك للطبيب. ومن قبل قلت لي قلت لي مشي أنا وياك للطبيب، قلت لي قال لي لا ما نديكش للطبيب، أنا عندي فيك الثقة ما مشيت معك للطبيب. خليت هضرته ومشيت على الطبيب بوحدي ودرتها. وانا بنت وقحقرني بزاف، بقات يضرب فيا وتكرفس عليا. تعرضت محجوبة لهستيريا زوج انهال عليها ضربا ولم ينتظر تحت ضغط الأعراف شهادة طبيب يكشف له حقيقة شرف زوجته. كاين اللي تيدوز ليها الدم بزاف وكاين اللي غير شي شويه. كاين البكاره ثاني واحد الانواع ديال البكاره تسمى ايمان كومبليزون، يمكن ما يدوش الدم كاع. أسرة الزوج لم تتدخل لحماية الزوجة في هذه الحالة، ولو أنها كانت في حالة خطر لم تتدخل. بما أننا نجد هنا في هذا المثال اللي هو مثال من بين أمثلة أخرى عن العنف الزوجي، يعني يبين لنا خصوصية هذا النوع من العنف الذي يتم بمباركة المجتمع والأسرة. وإن كان المتهم رهن الاعتقال إلى أن تقول العدالة كلمتها، فإن محجوبة قد تكون ضحية ثقافة يتم نقلها عبر الأعراف وتتعارض في أحيان كثيرة مع الحقيقة، مخلفة آثارا من الصعب أن تمحى.